السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بإذن الله هنعمل مع بعض طبق شوربة سي فود حلوة جدا وسهلة وبسيطة وما فيهاش اي تعقيد ولا اي صعوبات. ممكن تعمليها بأي حبة سمك فيليه عندك موجودين. مش لازم تشتري طبق السي فود الجاهز، او تشتري جمبري مخصوص او تشتري اي حاجة مخصوصة. لا، سهلة وبسيطة وهنمشي مع بعض خطوة بخطوة وهوريكم هنعمل ايه بإذن الله. انا دلوقتي حاطة اهي حلة على النار، حط فيها معلقة من الزبدة او اي مادة دهنية انت تحبيها، معلقة صغيرة اهي. هحط عليها دلوقتي هحط عليهم دلوقتي كده فصين من المستكة اهو، هيسيحوا طبعا مع المادة الدهنية. وهحط فصين حبهان، مش كتير يعني، حاجة بسيطة. وهنكمل مع بعض المكونات بكل سهولة. مش هتبقي محتارة او عايزة بقى ايه تعملي مخصوص او تجيبي مخصوص، لا خالص، مش لازم خالص ان انت تجهزي طبق مخصوص. يعني انا عندي هنا حبة فيليه، حتتين فيليه هنزلهم كده. هنزل كمان كده عندي كام وحداية جمبري متقشرين اهو. وهحط كمان 2 بقشرهم علشان يدوا تست عالي شوية في الشوربة. وعندي بقى ايه واحدة كابورياية كده اهي، مغسولة ومتنضفة كويس قوي. حتتين من الكاليماري وحبة جندوفلي او ممكن لو عندك بلح البحر، يعني اي حاجة موجودة عندك حطيها. ما توقفيش نفسك على حاجة معينة يعني تضايقي نفسك او تستني ان انت تجهزيها وتشتريها، مش لازم خالص اهو. انا دلوقتي كده حطيتهم، هنزل عليهم فصين الثوم كده، فصين توم مفرومين. كل حاجة سهلة وبسيطة، ما نستصعبش اي حاجة او ان احنا نوقف نفسنا عن اي حاجة. هحط كمان ورقتين كده من اللوري اهو، يدوا برضو تست حلو وريحة تحفة، خلي ريحة حلوة قوي قوي بصراحة. ممكن بقى علشان ما نغمقش الشوربة معانا، بدل ما نحط حبة فلفل اسود، لا احنا هنحط فلفل صافي، يعني حبوب. هحط كده معاكم اهو كده كام وحدايه كده، برضو هتطعم لي الشوربه ومش هتغمقها معايا، عشان ما تغمقش معايا وانا شغاله. دلوقتي بقى هنزل كده ببصلايه هقطعها معاكم بقى. نخليها بقى ايه مفرومه كده صغيره، قطعيها صغير بقى، يعني مش مكعبات ولا اي حاجه، لا اهي شايفه، قطعيها صغير خالص كده، بصلايه صغيره يعني متوسطه كده. انا فرمتها كده اهي معاكم تمام. وهقلب كل الحاجات دي، طبعا ما بتاخدش سوى نهائي، فاحنا كده ايه هنقلب كله مع بعض كده زي ما انت شايفه اهو. هقطع عليهم كمان حبة طماطم صغير قوي، خليها تتقطع برضو مكعبات صغيرة قوي يعني كده، تبقى حلوة قوي برضو، بتديها تست عالي جدا، بتحلي معانا الشوربة بصراحة. البصل والطماطم تبقى حلوة قوي قوي. هي حباية واحدة، انا مش هحط اكتر من كده، حباية صغيرة مش كبيرة كمان اهو.
الريحه تحفه، لسه ما حطيتش اي حاجه وريحتها جميله جدا. اهو انا هعملها من غير كريمه خالص معاكم، علشان برضو لو انت ما عندكيش كريمه ما توقفيش نفسك على الكريمه. اهو كده باقي حبه الطماطم، كده انا حطيتها كلها تمام. اهو هحط كمان حبه جزر مفروم اهو، برضو بيخلي طعمها حلو قوي قوي. مش عايزه تكتري يعني، مش لازم. اهو شايفين؟ لو عندك ورقه كرفس، عود كرفس، حطي لها عود كرفس. لكن بصراحه لا، انا ما عنديش النهارده عود الكرفس، فمش هحطه بقى يعني، مش لازم. الريحه بجد تحفه، الريحه جميله جدا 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 معايا. هحط بقى كمان معلقه صغيره من الكركم، برضو حلوه قوي. اهو معلقه صغيره، وهقلبهم كلهم كده مع بعض. انا لسه ما حطيتش الملح، فهحط دلوقتي معاكم الملح. طبعا الملح انتوا عارفين انه حسب الرغبه يعني. اهو اقلب. شايفين بقى كل المكونات دي كده تمام. انا بقولك ان السي فود ما بياخدش وقت نهائي معايا على النار، فانت تخلي بالك وانتي بتعمليه يعني، لان هو يا دوب دقيقتين 3 كده بعد ما بتضيفي الميه والكريمه او اللبن. انا هعمله معاكم النهارده باللبن، فانا هحط له بقى ايه، كوبايه ميه مغليه وكوبايه لبن من غير كريمه خالص. ادي ميه اهي، شايفين بقى شكله عامل ازاي؟ لو انت بقى عايزه تخلي القوام بتاعه يعني يبقى سميك شويه، ممكن تحطي معلقتين من الدقيق. انا هحط لك دلوقتي كده رشه من الدقيق باذن الله. هحط رشه من الدقيق واقلبها معاكم برضو، رشه بسيطه يعني، معلقه، قيمه معلقه برضو اهي، واقلبها. ما تقلقيش، هي مش هتلكلك معاكي ولا اي حاجه. اهو شايفه هي كده تمام دابت معانا اهو. دلوقتي بقى ايه، هحط كوبايه من اللبن، وتاخدي بقى احلى طبق سي فود معانا. كوبايه لبن تمام. دلوقتي بقى ايه حبايبي، انا هغطيها يا دوب هتاخد معايا غلوتين بس وهطفي عليها. هو ده بس كده طبق السي فود يعني، ما بياخدش اي وقت معانا خالص. علشان كده انت بتعمليه على طول قبل وقت الغدا، لان ما بياخدش معاكي اكتر من ربع ساعة في التجهيز يعني. اهو كده تمام. انا بقى ايه هغطيها وهخليها بقى تاخد غلوتين بس معانا، وارجع ليكم نغرفه مع بعض. هنديله بقى ايه رشة كمون صغيرة كده اهو. شايفين بقى يا جماعة؟ شايفين لونها وشكلها تحفة اهو.
دقيقتين بس وهطفي عليها. انا خلاص دلوقتي كده يا جماعه هطفي عليها واغرفها معاكم دلوقتي. هطفي عليها وارجع لكم. شايفين بقى حبايبي شكل السفود معانا بقى عامل ازاي بعد ما غرفناه مع بعض؟ تحفه. شكله جميل جدا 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 زي ما انتم شايفين، وريحته جميله قوي قوي. يا ريت بقى تجربوا الطريقه السهله البسيطه دي، ما خدتش مننا اي وقت خالص وكل شيء استوى. شايفين بقى شكل الجمبري من فوق. طبعا احنا عارفين كل حاجة بتستوي بسرعة مع شوربة السي فود. بس طبعا مش بأسرع طريقة زي اللي احنا عملناها مع بعض دي. بسيطة وسهلة وكل حاجة في البيت، وما توقفيش نفسك على اي حاجة. حبيبتي لو وصلتي معايا لحد الفيديو هنا، يا ريت بقى تعملي لايك واشتراك في القناة وتفعلي الجرس على الكل عشان يوصلك كل جديد من عندنا. وبألف هنا وشفا على قلوبكم.